واي فلاي اسم جديد ممكن تكون أول مرة تسمعه، بس أوعدك إنك هتسمعه كتير في الفترة اللي جاية. ودي بتكون شركة متخصصة في صناعة الساعات الذكية والسماعات، واللي بيميز الشركة دي إنها بتقدم لك منتجات أصلية عالية الجودة وكمان بأسعار مميزة بالنسبة للمنافسين. والنهاردة هنتكلم عن أقوى ساعة اقتصادية من الشركة دي، وهي الواي فلاي فايف. ومن غير ما أطول عليك في المقدمة، انزل كده ارزع لايكك الجامد ويلا بينا. السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ انا محمد ودي قناة موبك راي. ونبدأ بعلبة الساعة واللي بتكون جاية بالشكل المربع زي اغلب علب الساعات اللي اتعودنا عليها، وطبعا العلبة بتكون سيلد، بس انا بصراحة فتحتها قبل كده بس حبيت اعيش معاكم اللحظة مرة تانية. ونقول بسم الله ونفتح العلبة. واول ما بتفتح العلبة بيكون عندك كتيب لتعليمات المستخدم، وبيكون عندك كتيب للاعدادات السريعة للساعة وطريقة ربطها بالموبايل، وبيكون عندك الساعة متغلفة بالشكل اللي انت شايفه ده لحمايتها داخل البوكس، وبيكون متركب فيها الاستراب بشكل مسبق. واخيرا بيكون عندك الشاحن المغناطيسي التوبن، واللي المغناطيس فيه بيكون شديد جدا ومستحيل الساعه تتحرك من مكانها اثناء الشحن. وبعد كده نروح للتصميم. تصميم الساعه شكله حلو قوي وجامد وفخم وهتحبها من اول ما هتشوفها، وفي نفس الوقت التصميم هنا شكله جديد ومش هتشوفه في اي ساعه تانية في نفس الفئه دي، ومتهيألي مش هتشوفه اصلا. والتصميم هنا بالنسبه لجسم الساعه بيكون جاي بشكل مربع وانسيابي، وفي نفس الوقت الشاشه بتكون جايه بالشكل الدائري، ودي هتكون ميزه عند الناس اللي بتحب الساعات المدوره. يعني الساعة هنا هتكون بترضي جميع الأذواق. واللون اللي احنا بنتكلم عنه هو اللون الأورنج، واللي بيكون جسم الساعة بالكامل باللون السيلفر، وبيكون عندك حلقة بتلف حوالين الشاشة باللون الأورنج. وبصراحة الحركة دي مدية لمسة جمالية للتصميم. وبالنسبة لخامات التصنيع، فجسم الساعة هنا بيكون جاي مصنوع من الستانلس ستيل النقي، واللي مخلي شكل التصميم فخم بطريقة رهيبة. وبالنسبة لخامات التصنيع من الخلف، فبتكون زي أغلب الساعات اللي بتكون في نفس الفئة دي مصنوعة من البلاستيك. والبلاستيك المستخدم هنا واضح قوي إنه قوي ومش هتواجه معاه اي مشاكل. عندك على الجنب اليمين الزرار الكراون الكلاسيكي الجامد ده، واللي بيكون قوي اثناء اللف واثناء الضغط عليه. وهحاول اسمعكم صوت لفة الزرار واتمنى انكم تكونوا سامعينها. صوت الزرار قوي جدا يا جماعه، واتمنى انكم تكونوا سامعين الصوت ده زي ما انا سامعه. والزرار ده لو ضغطت عليه ضغطه بتقدر تفتح القايمه الرئيسيه، وبتقدر تعمل فيها سكرول عن طريق اللف، وبتقدر برضو عن طريق اللف تبدل ما بين الواتش فيسز اللي بتكون موجوده على الساعه. ولو ضغطت على الزرار ده ضغطه مطوله بتقدر تعمل اعاده تشغيل للساعه، وبتقدر تقفلها بشكل نهائي، وبتقدر تتصل برقم الاستغاثه اللي انت بتكون مسجله على الساعه بالفعل. وعندك على نفس الجنب السبيكر، واللي بيكون صوته كويس قوي اثناء المكالمات، وبيكون متوسط اثناء سماع الموسيقى. وعندك على الجنب الشمال المايك الخاص بالمكالمات، واللي بيكون ممتاز، واللي بيكلمك مش هيواجه اي صعوبات في سماع صوتك. وعندك خلف الساعه المستشعر الخاص بقياس نبضات القلب، والمستشعر الخاص بنسبه تشبع الاكسجين في الدم. وعندك برضو التو بنز الخاصين بتوصيل الشاحن. وبالنسبه للاستراب، بالنسبه للون اللي احنا بنتكلم عنه، فبيكون جاي باللون الاورنج مطعم باللون الاسود، ودي حاجه مخليه شكل الاستراب شيك جدا. والاستراب هنا بيكون جاي بتاثير الجلد، بس هو في الحقيقه بيكون جاي مصنوع من السيليكون الناعم، واللي بيكون مريح جدا اثناء الاستخدام. وبيكون موجود عندك على توكة الاستراب شعار واي فلاي، والاستراب بيكون من مقاس 24 مللي، والمقاس ده موجود بس قليل شويه. بس في نفس الوقت ما افتكرش انك ممكن تغير الاستراب اللي بيجي مع الساعه، لان لو لاحظنا هنا هنلاقيه بيكمل التصميم اصلا. وزن الساعه بيكون 68 جرام، وده وزن ممتاز جدا وطبيعي بالنسبه لخامات تصنيعها وحجمها. وسمكها بيكون 13 مللي. والساعه هنا بتكون مقاومه للماء والغبار بمعايير اي بي 68، يعني هتقدر تستخدمها وانت بتغسل ايدك وانت بتتوضى. بس انصحك اثناء الوضوء انك تقلع الساعه خالص عشان الميه تدخل تحتيها وتوصل لايدك كلها. وفي نفس الوقت ما انصحكش باستخدامها اثناء السباحه، لان دي بتكون محتاجه معايير اقوى زي ال580. وبعد كده نروح للشاشه، واللي هي من نقط القوه بجد في الساعه دي. والساعه بتيجي بشاشه من نوع اموليد بحجم 1.43 من 100 انش، ودقتها بتكون 466 في 466 بكسل، يعني كثافه البكسلات في البوصه الواحده بتكون حوالي 325 بكسل. ودقه الشاشه هنا ممتازه جدا، والوانها مشبعه للناس اللي بتحب الالوان المشبعه، وزوايا الرؤيه فيها خرافيه، وهتستمتع وانت باصص على الشاشه دي وهتحب الوانها بجد. ومن المميز هنا ان الشاشه بيكون عليها طبقه عامله لها زي بومبيه كده، وهتعيشك نفس احساس الساعات الكلاسيك. والطبقه دي في زوايا معينه بتدي نفس تاثير الباغه اللي بتكون موجوده في الساعات القديمه. اتمنى تكونوا فاهمين قصدي، وانا بحاول اوضحها في التصوير. والشاشه دي بتكون بمعدل تحديث 60 هرتز، واللي مخلي حركه الشاشه اثناء السكرول سلسه جدا،
وده رقم ممتاز جدا بالنسبه ان احنا بنتكلم عن شاشه موجوده في ساعه، وسطوعها بيوصل ل 600 نتس. ومن خلال تجربتي الشخصيه ما واجهتش اي مشاكل في جميع ظروف الاضاءه حتى تحت اشعه الشمس المباشره. الشاشه كانت واضحه جدا وما واجهتش اي صعوبات في الرؤيه تحت اشعه الشمس، وادتني اداء اقوى من ساعات بتكون 1000 نتس اصلا. بس طبعا الساعه زي اغلب الساعات الاقتصاديه ما فيهاش مستشعر اضاءه، وانت اللي بتتحكم في الاضاءه بشكل يدوي. وبما اننا بنتكلم على الشاشه وبما انها بتكون من نوع اموليد، فالشاشه هنا بتدعم ميزه الشاشه الدائمه او الاولويز اون ديسبلاي، وبيكون موجود عندك شكلين تقدر تختار منهم الشكل اللي يعجبك، وهما الشكل العقارب التقليدي والشكل الرقمي. والشكلين بصراحه اجمل من بعض، وانا عن نفسي حبيت الشكل الرقمي. وبالنسبه للواتش فيسز او اوجه الساعه، فالساعه بيكون عليها 6 اشكال مثبتين بشكل افتراضي، وكل الاشكال اللي موجوده عليها شكلها جميل جدا وهتعجبكم. ومن ضمن ال6 اشكال دول الشكل اللي بتقدر تستبدله باي صوره شخصيه، وبتقدر برضو تنزل شكلين اضافيين عن طريق تطبيق واي اوف لاي فيت. وبيكون عندك مجموعه كبيره جدا من الاشكال تقدر تختار الاشكال اللي بتكون مناسبه لذوقك. وفي حاله اضافه اي شكل في المستقبل بتضطر انك تستبدل من الشكلين اللي انت نزلتهم بالفعل. ولسهوله الوصول للاشكال اللي سبق ونزلتها قبل كده، بيكون عندك قائمه اسمها واجهه ساعتي، بيكون فيها جميع الاشكال اللي انت نزلتها قبل كده عشان تقدر توصل لها بكل سهوله وما تدورش عليها تاني. وتعالوا بعد كده نروح للمواصفات التقنيه والسوفت وير. والساعه بتيجي بمعالج ثنائي النواه، نواه بيتم استخدامها اثناء تنفيذ المهام، ونواه بيتم استخدامها في حاله التشغيل الطبيعيه لتوفير الطاقه. والساعه بتيجي بالبلوتوث الاصدار 5.3، واتصال البلوتوث هنا ممتاز جدا وثابت ومستقر، ومش هتواجه معاه اي مشاكل. وما حصلش معايا ولا مره ان الساعه تقطع الاتصال عن الموبايل من تلقاء نفسها زي ما بنشوف في بعض الساعات. والساعه بتدعم التحكم في المكالمات بشكل كامل، زي الرد ورفض المكالمه والاتصال من الساعه نفسها. وبالنسبه لجهات اتصالك فبتقدر تضيف لحد 100 رقم على الساعه، وبتقدر تشوف اشعارات جميع التطبيقات على الساعه بدون اي مشاكل. واللغه العربيه هنا ممتازه جدا وواضحه وما فيهاش اي اخطاء. وبالنسبه للمستشعرات فالساعه بتدعم مستشعر قياس نبضات القلب، وبيكون سريع جدا وما بيغلطش ويعتمد عليه، وبتقدر تخليه يتتبع نبضات القلب طول الوقت، وبيسجل لك تقرير على الساعه وعلى الموبايل في التطبيق. والساعه برضو بتدعم قياس تشبع الاكسجين في الدم، وبتكون سريعه برضو وما بتغلطش، وبتسجل لك تقرير على الساعه وفي التطبيق. والساعه بتدعم برضو قياس الضغط النفسي او الاسترس، وفي وضع في الساعه بتقدر من خلاله تقيس نبضات القلب وتشبع الاكسجين في الدم والضغط النفسي في نفس الوقت، وبيديك نتيجه ممتازه وسريعه جدا. والساعه بيكون فيها اكتر من 128 مود رياضي، وكل الاوضاع الرياضيه اللي ممكن تحتاجها هتلاقيها موجوده عندك، زي الجري في المكان والجري في الخارج وركوب الدراجه والسباحه. والساعه بتدعم الجي بي اس عن طريق السوفت وير، يعني بتستخدم الجي بي اس الخاص بالموبايل. والساعه بتدعم التدريب على اطاله النفس للناس اللي دايما بتسال عن الميزه دي موجوده ولا لا. وبتقدر برضو تتتبع نومك، نمت كام ساعه نوم عميق ونمت كام ساعه نوم متقطع، وبيتم تسجيل تقرير على الساعه نفسها وفي التطبيق. وعندك برضو شويه تطبيقات مهمه ممكن تحتاجها، زي المنبه وحاله الطقس والاله الحاسبه، واللي بيكون مرحب بيها في كل ساعه، واللي بتكون صالحه للاستخدام بسبب حجمها الممتاز. وعندك برضو الكشاف، واللي بيحول شاشه الساعه لكشاف عشان لو النور قطع عليك وانت طالع السلم ما تتكعبلش. وعندك البحث عن الهاتف، وعندك التحكم في الكاميرا عن بعد، واخيرا بيكون عندك التطبيق الخاص بصحه المراه. وبعد كده نروح للبطاريه. والساعه بتيجي ببطاريه بسعه 270 ملي امبير، والبطاريه المستخدمه في الساعه هنا ممتازه جدا، وهتخليك تقدر تستخدم الساعه من غير ما تحتاج انك تشحنها من 7 ل 10 ايام، وده بيكون على حسب استخدامك برضه. وبتقدر تشحن الساعه دي من 0 ل 100% في حوالي ساعتين تقريبا. وحاول انك تشحنها بباور بانك او باليو اس بي سي اللي موجود في البي سي او اللابتوب، او براس شاحن تكون 1 امبير عشان تحافظ على عمر البطاريه وتقعد معاك فتره اطول. وبالنسبه لطريقه ربط الساعه بالموبايل، فاول حاجه بتدخل المتجر الخاص بموبايلك، سواء كنت بتستخدم نظام الاندرويد او نظام الاي او اس. التطبيق بيكون موجود على النظامين عادي جدا، وبتحمل التطبيق، وبعد ما بتحمل التطبيق بتربط منه الساعه بالموبايل، وبتوافق على جميع الاذونات اللي بيطلبها منك، وكل الخطوات هتلاقيها بتتم معاك بسلاسه ومش محتاجه لاي شرح. الساعه بيكون متوفر منها لونين، اللون الاورنج اللي احنا بنتكلم عنه واللون السيلفر. وسعر الساعه بيكون 60 دولار امريكي، يعني بما يعادل 2900 جنيه مصري، وده سعر ممتاز جدا بالنسبه للي بتقدمه الساعه دي. ولو حابب تشتريها هسيب لك رابط الشراء اسفل الفيديو في الوصف، وهسيب لك كمان كود خصم تقدر تستخدمه اثناء الشراء. وبس كده، دي كانت كل حاجه بالتفصيل عن ساعه واي اوف لاي فايف. فلو عجبك الفيديو ما تنساش تنزل تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل الفيديوهات الجديده. ما تنساش تدعمني باللايك الجامد، وما تنساش تنزل تقول لي رايك في التعليقات. ويلا سلام، واشوفكم على خير في فيديوهات تانية كتير ان شاء الله.